ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ معاكم اسماء من اوريفلام. جاي النهارده اشرح لكم كتالوج شهر 8 2018. عيد سعيد. كل سنه وانتم طيبين. ده اول صفحه في الكتالوج. نازل اوضه تواليت لوشيا برايت اورا من اوريفلام. دوت منتج لسه نازل 274 جنيه بخصم 45%. عبارة عن أخشاب وورود وفواكه. تاني حاجة عندنا اودو برفان لاف بوشن ب599 جنيه. بس لو انا اشتريت من الكتالوج دوت حاجات ب200 جنيه هيبقى البرفان ده ب269 جنيه عليه خصم 55%. يبقى الشرط ان انا اشتري حاجات ب200 جنيه هيديهولي ب269 جنيه خصم 55%. بعد كده عندنا شامبو اليو عبارة عن 200 ملي ب134 جنيه. ده هيساهموا بيه في تبرع لجمعية أهل مصر. دوت من اوريفلام. عندنا بقى عرض الشهر عندنا مقسمينه لثلاث عشرات. أول 10 من الشهر من 1/8 ل10/8. قلم الكحل العين دوت من زوان. في عندنا القلم الابيض والبلاك والبراون ب57 جنيه بخصم 55%. ده في الفترة بس ال10 ايام الاولى من الشهر. ال10 ايام الوسطانيين من الشهر في عندنا ماسكات لاف نيتشر، ماسك بالخيار وماسك الشوفان وماسك التمر ب14 نازل ب14 جنيه خصم 55%. ب14 جنيه في الفترة دي من 11/8 ل20/8. تالت حاجة تالت 10 من الشهر اودو تواليت دارك وود 75 ملي بكام؟ نازل 179 جنيه خصم 55%. يبقى شرط ان احنا في ال10 ايام الاخيرة من الشهر من 21/8 ل31/8 حققتي المدة دي هيدولك 179 جنيه. غير المدة دي هيبقى بالسعر الطبيعي بتاعه. عندنا بعد كده جورداني جولد عاملين قلم مزدوج للحواجب من جورداني جولد 124 جنيه. وفي فرشة لتحديد الحواجب. يعني القلم ده مزدوج، قلم براون بني، لونه بني، وفرشة مع تحدد الحواجب. وعندنا هنا محدد العين ايلاينر ب159 جنيه لونه بلاك اسود. وفي ماسكارا مطولة الرموش من جورداني 159 جنيه برضو لونها بلاك خصم 45%. عندنا هنا برضو محدد العين من زوان 109 وندر لاينر من زوان. وفي عندنا هنا محدد العين من كاجل دوت ميد نايت بلو. في الكربون وفي السموكي ب109 جنيه. عندنا هنا مجموعة اللافن كير كريم الشاور كريم ب139 جنيه. الشاور ب750 ملي، ده حجم جامبو، منزلينه حجم جامبو. والبادي لوشن 400 ملي. بادي لوشن بكام؟ 124 جنيه. والصابونة الوجه والجسم من لافن كير ب39 جنيه. بعد كده عندنا اودو تواليت ايس. الايس عبارة عن مسك وبطيخ وجريب فروت. بعد كده عندنا اودو تواليت فاير عنبر وزيت قرنفل وزيت بنفسج. وبعد كده عندنا اودو تواليت اير ورود ساحرة. سعر كل واحدة فيهم 134 جنيه، يعني خصم 45%. بعد كده عندنا الأحمر الشفايف من color obsession. في عندنا 6 درجات، دي الدرجات بتاعته
6 درجات، الواحد ب149 جنيه. وعندنا كريم زوان بيبي، كريم بيبي زوان SPF 30 حماية من الشمس، بعامل حماية من الشمس 30. ده منه 3 درجات، الفير واللايت والميديوم، ب119 جنيه. وفي معانا المراية دي، مراية سهلة الاستخدام من زوان ب62 جنيه. واحدة بتكبر واحدة بتصغر، واحدة بتكبر واحدة بتصغر. بيقولنا عيد سعيد. نيجي بقى البرفان جورداني جولد اسينزا، ده برفان تحفة، ريحته مالية الكتالوج. ب499 جنيه، نازل عليه عرض ب499 جنيه. الكريم بتاعه من جورداني جولد اسينزا ب119 جنيه. البرفان والكريم بنفس ريحة البرفان، معطر للجسم. بعد كده عندنا ده عطر رجالي جورداني جولد مان، عطر رجالي السبراي مزيل العرق، سبراي اهو بكام؟ ب94 جنيه. والرول اون برضو مزيل رائحة العرق ب52 جنيه. وفي عندنا الاودو تواليت جورداني جولد مان ب329 جنيه اهي، الاودو تواليت ب329 جنيه، خصم 45%. بعد كده عندنا الكريم اساس جورداني جولد مقاوم لعلامات التقدم في العمر، بعمل حماية SPF 8 ب239 جنيه. دوت مع لون بشرة افتح، بيفتح البشرة وبيوحد لون البشرة. في عندنا 4 درجات منه، اللايت والبروسلين والروز واللايت ايفوري، 4 درجات. وبعمل حماية كام؟ 8. عندنا هنا مجموعة بيور سكين. في عندنا الجل، ده جل فوري معالج للحبوب من بيور سكين ب84 جنيه. وعندنا الغسول وسكراب مقشر الوجه 2 في 1 ب84 جنيه، خصم 40%. عندنا هنا المجموعة دي التونر والجل المنظف الوجه، ده للبشرة الدهنية بزيت شجرة الشاي للبشرة الدهنية. في عندنا هنا الماسكات اللي عليها العرض، هنا مكتوبة ب34 جنيه، لكن احنا لو جبناها في العشرة الوسطانية من الشهر هتبقى ب14 جنيه. في عندنا هنا لجميع انواع البشرة، ده كريم للعين مضاد لعلامات التقدم في العمر 94 جنيه. وده كريم نهار مضاد لعلامات التقدم بالعمر، عامل حماية 10 بكام؟ 139 جنيه. وكريم ليل مضاد لعلامات التقدم في العمر 139 جنيه. وعندنا هنا لجميع الأعمار البشرة الدهنية، ده لوشن للوجه بخلاصة شجرة الشاي 139 جنيه. والستيك المصحح للبشرة بخلاصة شجرة الشاي ب109 جنيه. وفي هنا عندنا الزيت المنقي للوجه بخلاصة شجرة الشاي 129 جنيه. التونر والجيل المنظف، التونر بكام؟ ب84 جنيه بخلاصة الشاي. والجيل المنظف اللي هو ده ب84 جنيه، ده بخلاصة الشاي. هنا عندنا الفوم منظف للوجه بخلاصة الشوفان ب84 برضو، وده تونر للوجه بخلاصة الشوفان ب84 جنيه. وعندنا كريم الوجه بخلاصة الشوفان ب84 جنيه، بيساعد على تهدئة البشرة الجافة وتنعيمها. بعد كده نيجي هنا لمجموعة تفتيح طبيعي للبشرة من Essential، بيفتح البشرة، ده خلاصة البرتقان، خلاصة البرتقان الهندي، وفي فيتامين سي، بيحتوي على الزيوت، مناسب لجميع الأعمار ولجميع أنواع البشرة. عبارة عن غسول جل متعدد الفوائد، بيفتح البشرة ب74 جنيه. وفي الصابونة بتاعته صابونة اللي بتفتح ب34 جنيه. وفي دي فرشة لتنظيف الوجه ب37 جنيه، يعني نحط الجل ونعمل بالفرشة دي هتنضف الوش ب37 جنيه. بعد كده عندنا الجهاز دوت
جهاز من سكين برو. الجهاز دوت بينضف البشرة ب594 جنيه. وفي الفرشتين دول تنظيف عميق ب144 جنيه. وفي فرشتين برضو، بس دي للبشرة العادية والحساسة. التنظيف العادي 144 جنيه. ده الجهاز واستخدامه، بيشرح استخدامه هنا. وعندنا هنا كريم اسينشال المغذي. ده كريم مغذي للوجه جميع الأعمار ولجميع أنواع البشرة. زيت جوز المكاديميا المغذي بيغذي الوجه ب69 جنيه. 69 جنيه. هنا عندنا كريم برضو النهار المرطب من اسينشال بخلاصة المشمش المرطب والفيتامينات ب64 جنيه. يبقى دوت ب69 ودوت ب64. عندنا هنا مجموعة ايكو بيوتي. ايكو بيوتي لجميع انواع البشرة وجميع الاعمار. في ده كريم العين. ده كريم العين من ايكو بيوتي ب174 جنيه. وفي عندنا ده بيقضي على علامات الارهاق والتعب للبشرة تحت العين. في عندنا كريم الوجه من ايكو بيوتي بيفتح وبينعم البشرة 259 جنيه. وفي عندنا زيت الوجه من ايكو بيوتي ب344 جنيه. وفي عندنا هنا فوق ال15 سنة. ده للبشرة الدهنية. في غسول وفي تونر وفي لوشن بيشيل لمعان البشرة. وفي ماسك لإزالة الرؤوس السوداء. وفي السكراب المنقي للوجه السكراب ب37. والماسك لإزالة الرؤوس السوداء ب129. واللوشن الوجه عشان يزيل لمعان البشرة ب109. والتونر منعش للوجه ب139 جنيه. والغسول منقي للوجه ب139. كل دول من بيور سكين. ودي مجموعة برضو هنا من فوق عمر فوق 40 سنة لجميع أنواع البشرة. ده منظف للبشرة من دايموند ب459 جنيه. وفي هنا كريم دايموند مضاد لعلامات التقدم في العمر ب699 جنيه. نيجي هنا بعد كده كريمات الحماية من الشمس. كريم الوجه والمناطق المعرضة للشمس بعامل حماية 30 ب359 جنيه. وفي عندنا هنا كريم بيحمي الوجه والمناطق المعرضة للشمس من الأشعة الضارة بعامل حماية 50 SPF 50 249 جنيه. وفي السبراي للجسم مقاوم للرمال بعامل حماية عالي 50 279 جنيه. وعندنا لوشن للوجه والجسم. في عندنا للأطفال بعامل حماية 50 259 جنيه. في بعامل حماية 30 ب249 جنيه. سانجون. نيجي بقى عندنا المجموعات نوفاتش. يا سلام على مجموعات نوفاتش مقسمينها في جدول. ده نوفاتش برايت دي اللي فوق 25 سنة. ده بيفتح البشرة بنسبة 40%. وعندنا هنا ايكولاجين فوق ال35 سنة بيقلل التجاعيد. وفي عندنا فوق 40 سنة الالتيميت ليفت 70% مرونة اكتر في 12 اسبوع. وعندنا فوق ال50 سنة لبشرة مشدودة اكثر بيديها مرونة وتحديد تجاعيد بيشيلها واي بقعة داكنة في البشرة من فوق 50 سنة. وفي مجموعة الرجال برضو عندنا فوق مجموعة الرجال من فوق 25 سنة. هما حطهم في جدول وشرح بقى كل مجموعة لوحدها. عندنا هنا برضو السكراب دوت مقشر للبشرة من نوفاتش 144 جنيه. تحفة السكراب ده. وعندنا ماسك نوفاتش المجدد المحفز للبشرة ب99 جنيه. وجاي معاه الماسك بتاعه يتحط على البشرة ويتشال. وعندنا هنا
كريم النهار من نوفاج الواقي من الشمس بعامل حماية 50 ب320 جنيه. ده لجميع انواع البشرة، دي حماية متطورة من الشمس ومحاربة تقدم العمر. هنا برضو لجميع انواع البشرة وجميع الاعمار 8 ساعات. ماسك الليل مجدد ب320 جنيه. بعد كده بيشرح بقى المجموعات. دي مجموعة اي كولاجين، ده اللي فوق 35 سنة لجميع انواع البشرة بكام؟ 1140 جنيه المجموعة على بعضيها اهي. ده كريم النهار، وده التونر، وده كريم الليل، وده غسول فوم، والسيرم مركز. وفي عندنا كريم العين. كريم العين دوت فيه كرة دوارة عشان يتلك منطقة حول العين. وفي هنا عندنا سيرم منعم للبشرة مضاد للتجاعيد من نوفاج اي كولاجين ب370 جنيه. بعد كده عندنا المجموعة دي اللي فوق 50 سنة بكام؟ 1210. وفي عندنا المجموعة لجميع أنواع البشرة اللي فوق 40 سنة ب1210 برضو. وعندنا هنا بقى دي لجميع أنواع البشرة اللي فوق 25 سنة. دي مجموعة بتفتح، المجموعة بكام؟ ب1140 جنيه. فيها كريم عين، وفيها سيرم للوجه، وفيها تونر والمنظف، وكريم النهار بعمل حماية 20، وفي كريم الليل. المجموعة على بعضيها ب1140 جنيه. طب انا لو عايزة اشتري حاجة واحدة بس من كل دول، عاملين لنا برضو جدول هنا بأسعار كل مجموعة، سعر كل مجموعة، كل حاجة لوحدها. لو واحدة مثلا عايزة منظف، واحدة عايزة تونر، واحدة عايزة كريم عين، واحدة عايزة سيرم، واحدة عايزة كريم نهار، واحدة عايزة كريم ليل، كل واحدة لوحدها. في عندنا هنا مجموعة الرجال من نوفاج برضو ب770 جنيه. مجموعة نوفاج للعناية ببشرة الرجال ب770 جنيه. عندنا هنا المنظف ومنقي ومقشر البشرة ب200 جنيه. عندنا السيرم محفز ومرطب للبشرة الرجال من نوفاج ب370. واللوشن جل 320. وجل العين من نوفاج مان ب220. عندنا هنا اوبتيمالز، ده كريم سي عبارة عن درجتين، درجة الفير واللايت، بعمل حماية 20 ب229 جنيه اهو. وده الكريم فيه 10 فوائد، هنبقى نتكلم. ده مصنوع في السويد من اوريفليم، هنبقى نتكلم عنه بالتفصيل. بعد كده عندنا مجموعة اوبتيمالز برضو لبشرة مثالية ولون موحد لجميع انواع البشرة، بينشط وبيغذي وبيحمي وبيهدي البشرة ويشيل البقع ويوحد لون البشرة وبيفتح البشرة من اوبتيمالز. كريم عين، وفي سيرم، وفي منظف، وفي تونر، وفي كريم نهار بعمل حماية 20. وفي عندنا كريم الليل. كل المجموعة دي ب990 جنيه. المجموعة دي ب990 جنيه. عندنا هنا في سكراب مقشر للوجه من اوبتيمالز ب149 جنيه. وعندنا هنا التونر منقي للبشرة من اوبتيمالز ب180 جنيه. وفي عندنا فوم منظف البشرة 180. وعندنا كريم العين ب190. وعندنا سيرم مفتح من ايفن اوت ب330. ولوشن النهار بعمل حماية 35 اوبتيمالز ايفن اوت ب270. كريم الليل مجدد من اوبتيمالز ايفن اوت ب270 جنيه. نيجي بعد كده، دي عندنا مجموعات. عندنا هنا المجموعات. هنا المجموعة دي البشرة من هيدرا مات، مجموعة اوبتيمالز هيدرا للقضاء على لمعان البشرة. المجموعة على بعضيها ب990 جنيه.
مجموعة على بعضيها ب990. لكن لو انا عايزة حاجة واحدة بس، كل واحدة بسعرها لوحدها. السيرم اهو ب330، وعندنا السائل اليوم موازن ويزيل لمعان البشرة ب270 جنيه. السائل اليوم موازن ويزيل لمعان البشرة الدهنية اوبتيمال زهيدرا ب270. وعندنا الجل المنظف ومنعش من اوبتيمالز لجميع انواع البشرة ب180. والتونر المنعش للبشرة ب180. وكريم للعين جميع انواع البشرة ب190. عرفنا دي المجموعة دي على بعضيها، دي لجميع الأعمار، ودي البشرة الدهنية. عندنا هنا لجميع الأعمار بس للبشرة العادية والمختلطة من هيدرا برضو. المجموعة على بعضيها ب990 جنيه، عبارة عن سيرم وكريم نهار وكريم ليل وجل منظف وتونر منعش وكريم العين ب190 جنيه. والتونر ب180 والجل المنظف ب180. وعندنا السيرم هنا ب330 وكريم النهار ب270 وكريم الليل ب270. هنا في مجموعة تانية للبشرة الجافة والحساسة لجميع الأعمار من هيدرا كير. عندنا الجل المنظف ب180 جنيه والتونر ب180 جنيه لجميع أنواع البشرة. وكريم العين من اوبتيمالز هيدرا لجميع أنواع البشرة ب190 جنيه. والسيرم منشط لجميع أنواع البشرة ب330. وكريم النهار اللي بيهدي البشرة الجافة والحساسة ب270. وكريم الليل المهدئ للبشرة الجافة والحساسة من اوبتيمالز ب270. المجموعة على بعضيها اللي هي دي ب990 جنيه. فيها بقى كريم ليل وكريم نهار وتونر منعش الوجه وغسول جل منعش وسيرم مرطب ومنشط وفيه كريم العين. بعد كده عندنا ايه؟ العطور السيدات جورداني جولد اوريجينال. هي دي تحفة، ريحتها جميلة. اودو بارفان جورداني جولد اوريجينال ب329 جنيه. وعندنا الرول اون مزيل رائحة العرق برضو بنفس الريحة ب54 جنيه. والسبراي المعطر للجسم برضو من جورداني جولد اوريجينال ب94 جنيه، ريحتها جميلة. وفي عندنا برضو عطر نسائي من ديفاين ايدول اودو بارفان ديفاين ايدول ب299 جنيه. والسبراي بتاعه ب99 جنيه معطر للجسم. في عندنا بعد كده الكولونيا دي فريش اند نيتشر برائحة اللافندر. في لافندر وفي ريحة الفريزيا. الواحدة بكام؟ 189. سعر كل واحدة فيهم 189 جنيه. دول حريمي وده رجالي. ده كولونيا فريش اند نيتشر برائحة الفلفل الليمون ب189 جنيه. عندنا هنا امبير اليكسر كريستال ب329 جنيه. ده اودو بارفان امبير اليكسر كريستال. وعندنا هنا اكلا اودو تواليت اكلا ب359 جنيه. والكريم المعطر للجسم ب119. وعندنا هنا اودو تواليت وندر فلاور ب349 جنيه. وعندنا الاودو تواليت من ديفاين بكام؟ ب499 جنيه. والرول اون معطر ومزيل رائحة العرق ب94. وكريم معطر للجسم من ديفاين ب199 جنيه. الاودو تواليت من الفي ب499. والرول اون المزيل رائحة العرق الفي ب94 جنيه. واللوشن المعطر للجسم الفي ب139 جنيه. بعد كده عندنا الاودو بارفان سبراي بوسيس بحجم صغنن بكام؟ 129 جنيه. والاودو بارفان سبراي جورداني جولد وايت اوريجينال بكام؟ 129 جنيه. والاودو تواليت سبراي ديفاين بحجم صغير الديفاين والجورداني والبوسيس كل واحدة فيهم ب129 جنيه. وعندنا هنا برفان زهرة التيوب روز الملكية
554 جنيه. سبلايم ناتشر برائحة زهرة تيوب روز البيضة. عندنا مجموعة الفي بقى، مجموعة الفي سمر جوي. في عندنا اللوشن جوي اللوشن معطر للجسم من الفي سمر جوي ب79 جنيه. والجل شاور جل الفي سمر جوي ب69 جنيه. والاودو تواليت ب299 جنيه. عندنا سيجنيتشر زوم، ده عطر رجالي ب329 جنيه. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. كانت معكم أسماء من أوريفليم. واستنوني في الجزء التاني من الكتالوج. ده الجزء الأول، استنوني في الجزء التاني من الكتالوج.